بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من محبي عصافير الكوكتيل. قبل ما نبدأ الفيديو رجاء ما تنسوش تشتركوا في القناة تشجيع لنا عشان نكمل ونقدم لكم كل جديد إن شاء الله. في الفيديو ده عندنا توقعات السوق بتاريخ 18/5/2018. أول جمعة في رمضان. توقعات السوق وده تحذير لأي حد عايز يبيع حاجة عشان محتاج فلوس. السوق بكرة هيكون أسعاره، يعني الناس هتبقى تعتبر الأسعار هتبقى قتل الأسعار. الإقبال على السوق هيبقى ضعيف جدا. دايما أول جمعة في رمضان بيبقى الإقبال ضعيف جدا، بيبقى اللي بيبقى بيموت السعر. يعني زغاليل الأسطورية ممكن توصل ل40 جنيه، زغاليل الكوكتيل اللاتيني ممكن تنزل لحوالي 330 325، مع العلم إن أغلب العرض بيبقى وحش. اللي بينزل بيبيع في الأيام دي بيبقى أغلب الحاجات وحشة، مش كلها طبعا بس أغلبها وحش. احتمال يبقى فيه ارتفاع في أسعار الحبوب. درجة الحرارة بكرة هتبقى عالية، الإقبال هيبقى ضعيف جدا. فلو حد محتاج ينزل يلم أو يعمل أي حاجة يعني نصيحة ما ينزلش بكرة، لأن السوق بكرة هيبقى أسعاره هتبقى الأسعار مش تبقى يعني حلوة للي بيبيع، وهتبقى المنتجات وحشة أو اللي هي العصافير هتبقى وحشة للي بيشتري. لو حد عنده أي استفسار يتفضل يسأل، وإن شاء الله برضه هنوفيكم بأسعار السوق بكرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.